وهاي حبيت اشكر متابعيني هواي هواي، لان ميلا صار قناتها full 1000 مشترك. 1000 شكر لكم، ويا رب يتحقق لكم كل شيء لبالكم. اي ميلا okay عادي حبيبتي، يتحقق لكم كل شيء لبالكم. هسه اجي fine امسح لك، وان شاء الله كل شخص عمل الميلا like وعمل لها متابعة، ان شاء الله يا رب الله يوفقه ويسعده بحياته. وما اعرف شنو اقول لكم بصراحة، يعني هواي هواي اليوم ميلا فرحت وكيفت. ميلا انت فرحتي بقناتك لان صار 1000 مشترك؟ قولي لهم شكرا، قولي لهم شكرا. سوي شلون سويتي من شفتي يوم 1000؟ سويتي wow شلون سويتي؟ يلا امسك. 1000 شكر لكم، 1000 شكر لكم، 1000 شكر لكم، مشكورين. يعني ايش قد ما اشكركم قليل بحقكم. وان شاء الله ميلة تقبط الساعات وهم نشكركم. وشكرا لكم جزيلا. هاي احنا طالعين، واليوم طلعنا. يا هذا صاير عصب يسكر الباب قوي. طلعنا وقلت هاي الطلعة السريعة، حبيت اصور لكم التصوير يعني هواي سريع. يا هواي سريع على مود نشكركم، على مود ميلا صارت 1000 متابع، عقبال ما تصير المليون. يا هون وش اسمه، انه ميلا هواي كيفت وفرحت، وان شاء الله كل متابع عندي وكل شخص خلالي متابعة وصار صديق عند القناة، قناة ميلا، إن شاء الله يا رب الله يفرحه ويبسطه بحياته يا رب يا كريم. وهاي طالعين أنا وميلايا. وعالسريع يعني راح نرجع بهاي الطلعة، لأن ميلا هواي فرحت وقامت تصفق وتشيل قناتها. كيفنا فقلنا خلينا نطلع نسوي فيديو قصير للمشاهدين ونشكرهم هواي هواي. وخلينا نشوف هاي شنو هنا الجاي يدبكون، نصور لكم اياها وخلص. وطبعا الجو اليوم، الحرارة الجو مصيبة، شوب هواي حارة. يا هسه نشوف كذا. حلو ميلا، حلو. شوفوا راح يوقع ميلا. هاي ردنا نطلع نسوي لكم فيديو قصير نشكركم على مود ميلا خبطت ال1000 متابع، ويلا شفت هاي صورت.